وصفتنا اليوم كتير كتير مهمة أحبائي. مثل ما شايفين صوتي رايح بالمرة فجأة بسبب تغيير الطقس، بس الحمد لله بعد ما عملت هيدي الوصفة استفدت كتير عليها. كان صوتي مش عم يطلع أبدا، صار عندي التهابات كتير قوية، ما استفدت من ولا أي دواء. مجرد ما أني عملت هيدي الوصفة قدرت أحكي الحمد لله. بداية أحبائي عندي هاي البصلة، هيدي وصفة كتير قديمة كانت تستخدم بالطب القديم وكانت فعالة جدا. مجرد ما أنه تعملوها راح تلاقوا النتيجة خلال 24 ساعة أحبائي. بداية جبت البصلة مثل ما شايفين ورح باشر أعملها بهيدي الطريقة. البصل كتير كتير مهم أحبائي، فعال جدا للتعافي من الأمراض الجهاز التنفسي، وهيدا كتير معروف، ونزلات البرد. كما أنه بعض الدراسات أثبتت أنه العصارة اللي بنستخرجها من البصل يمكن أنه تساعدنا بتخفيف كل البلغم الموجود بقلب الصدر، وكمان بتهدي التهابات الشعب الهوائية والتخلص من كل المي الموجودة داخل الأنف. فالبصل كتير كتير مهم أحبائي لهيدي المرحلة. بشرت بشيلان البصل من الداخل بهيدا الشكل مثل ما شايفين. رجعت جبت الثوم. الثوم معروف انه مضاد حيوي طبيعي. كما انه الثوم بيساعد على تقوية جهاز المناعة بشكل طبيعي احبائي، طبعا عن طريق مهاجمة كل المسببات للحساسية وازالتها بالكامل من مجرى الدم بشكل طبيعي. وكمان بيساعد الثوم على تسريع الشفاء من حساسية الأنف، وهذا أكيد في ناس ما بتعرف هيدا الموضوع، وأكيد عن طريق التأثير المضاد الأكسدة الموجودة بالثوم يلي بيحارب الحساسية والناس اللي عندها حساسية. فهون شو عملت؟ جبت الثوم وبشرت بتقطيعه بهيدا الشكل، ومباشرة رح شيل الثوم بعد ما قطعه كلياته وحطه داخل البصل. يعني صار عندي مكونين اتنين يلي هن البصل والثوم مثل ما شايفين. عملتهم بهيدي الطريقة، حطيتهم مع بعض لحتى أحصل على يعني علاج طبيعي فعال وسريع، لأنه في ناس أصلا ما بتستفيد، يعني أكتر الوقت ما بتستفيد من الأدوية يلي ممكن تضرها ومش معروفة أصلا كيف مصنعة. فنحن مفروض أنه نعالج أنفسنا ونعالج أولادنا بالبيت. عندي هون قطعة صغيرة من الزنجبيل. الزنجبيل كتير مهم أحبائي، بيساعد على تهدئة الكحة أو السعال، بخففها كتير، وبيساعد طبعا على تخفيف كمان نزلات البرد على أنواع. عندي هون كمان زنجبيل مطحون مي مثل ما شايفين، عملته عصير عندي. وقت يرسي بيعطي مادة كلسية بيضة مثل ما شايفين. أنا ما بقطعه أبدا من عندي، دايما عندي الزنجبيل بقلب البراد. بحطه أكتر الأوقات مع الشاي، شوي صغير من الزنجبيل وكتير مهم. حطينا شوية زنجبيل فوق الثوم الزنجبيل والبصل، ورجعنا حطينا السكر مثل ما شايفين. رح نعملهم بهيدا الشكل، والعسل يلي هو يعني غنى عن التعريف. صار عندي يعني هون عندي عناصر كاملة متكاملة مهمة كتير مثل ما شايفين، رائعين. رح سكرهم هلأ واتركهم لمدة 12 ساعة. بعد 12 ساعة رح يتفاعلوا كلياتهم بقلب بعض، وساعتها بقدر اني اخدهم واستفيد منهم. في اعملهم انا بالليل لتاني يوم الصبح، وساعتها بباشر فيهم. على جنب عندي البصل اللي انا شلتهم من البصلة، اكيد ما بدي ارميهم، رح استفيد منهم بعملين كمان سلطة. بس طبعا مش مثل السلطات العادية، هيدي مهمة كتير، مضادة للالتهابات. رح نشيل البصل ونحطهم على جنب. أحبائي خبروني حضراتكم من أي بلد عم بتشوفوا هيدا الفيديو، وأكيد إذا كنتوا جداد بالقناة وأول مرة بتشوفوني وحبيتوا محتواي وحابين يوصلكم مني كل جديدة، انزلوا لتحت لأسفل الفيديو بسوا اشتراك، فعلوا الجرس، وما تنسوا تكبسوا على كلمة الكل. هلا رح جيب البقدونس كمان. البقدونس كتير كتير مهم، فيه فوايد عظيمة. فيكن كمان تاخدوا البقدونس وتغلوه
وتشربوا ميته. كتير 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 مهم أحبائي، وبتحطوا بقلبه شقفة من ليمونة الحامض واشربوه. كمان مضادات طبيعية وفعالة لنزلة البرد والزكام ولا التهابات الشعب الهوائية. جبنا البقدونس بعد ما فرمته وحطيته كمان فوق البصل. استفيدوا من كل شي عم قلكن اياه، لانه نحنا جايتنا شتوية كتير قاسية احبائي. هلا رح نجيب السكر، سكر مش ملح، سكر حطيتن، وكمان فرمت شوي صغيرة من الثوم. زنجبيل كمان حطيت هون، حطيت زنجبيل معصور. اذا منه متوفر فيكم تجيبوا الزنجبيل البودرة الموجود بالدكاني. كمان حطيت العسل ورح نزل زيت الزيتون البكر. مثل ما شايفين صار عندي صيدلية كاملة متكاملة صراحة، أحسن مليون مرة من الأدوية المصنعة اللي عم ناخدها. مثل ما شايفين كمان رح اتركن 12 ساعة مثل البصل اللي أنا جهزتها، وتاني نهار رح فرجيكن شو حيصير عندي. هوني تاني يوم أحبائي، شوفوا اسم الله صاروا هيك بتحسوهن رخوين، بنفس الوقت ملمسهم جامد. يعني بتحسوا الملمس هيك بيعطي بيدبق تدبيق بسبب عصارة البصل اللي نزلت بسبب السكر اللي أنا حطيته. نحنا ما كترنا سكر، حطينا شوي صغيرة مع العسل، فطبعا نقدر نستفيد منه. كيف بنقدر ناخدهم على الريق الصبح ملعقة وحدة، والظهر كمان ملعقة وحدة، وبالليل ملعقة وحدة. أحب أكيد فيكم تكبروا الكمية، يعني تعملوا بصلة أكبر، تكبروا الكمية ملعقة وحدة يعني، ورح تحسوا بالفرق. رح يطرى عندكم يعني إذا حاسين عندكم تشوك كتير قوي مثل ما صار معي، مجرد ما أخدتها حسيت هيك صار عندي راحت كل الحرقة الموجودة داخل البلعوم من الداخل، وقدرت انه يطلع صوتي بعد شي ساعتين لانه كنت كتير تعبانة. وكمان هون السلطة اللي انا جهزتها بنفس الطريقة كمان، بعد ما ناخد مع البصل والثوم اكيد اذا بنقدر نقرشهم ونبلعهم للتومات كتير منيح، لانه في ناس ممكن تسأل. كمان شوفون كيف صاروا عندي، كمان بناخدهم هيدول طعمتهم مقبولة، منا كتير انه هالطعم يعني افضل من الدواء اللي نحنا بناخده المصنع. هيدا كان فيديو اليوم احبائي، ان شاء الله تكونوا استفدتوا واعملوها، لانه فعلا انا استفدت كتير كتير كتير، وبسرعة ارتحت صراحة على هيدول، لانه كلهم مواد طبيعية وكلها مضادة للالتهابات. انا هلأ بدي ودعكم احبائي، الى اللقاء، مع تحياتي، بحبكم كتير، باي باي.